سلام البنات الزينات الباهيات، سيدات وانسات، مرحبا بكم في لمسات ام جواد. نهار جديد وطبق جديد. اليوم جبت لكم تحلية واللي هي les pancakes، معشوقه الاطفال، الروح والعقل نتاع الاطفال. هذا ما كانش اللي ما يحبهمش، سواء الاطفال سواء الضياف سواء. المهم طبق يحمر الوجه، طبق يجي بنين، يجي خفيف، يجي سكر عسل. انا درتهم مع العشوه ك goûter الاطفال تاعي يروحوا من l'école يبردوا بهم قلوبهم، خاطرش يبغيوهم بزاف بزاف، سوا les crêpes سوا les pancakes، الروح والعقل نتاع اطفالي. ديريهم فرحي بهم اطفالك او ضيافك. ثاني حاجة هبال هبال، يجيو روعه روعه يا البنات، صدقوني. تزوقيهم باه بغيتي، تضيفي لهم واش حبيتي. انا درت لهم les sauces اللي عندي، شوي شوكولا، شوي عسل، شوي فخمبواز، وذررت عليهم شوية كاوكاو وشوي pistache. صدقوني غير بالكاوكاو برك، كاوكاو برك يمد بنه هايلة. المهم كاين ثاني اللي يزوقهم ب les fruits، ديري لهم les fruits مع les sauces ثاني تجي هبال. ان شاء الله يا ربي يعجبكم الطبق، يدخل قلوبكم، يدخل بيوتكم، تسيوه وتدعيوا لي بالخير، وديروا لي j'aime، ديروا لي abonner اللي ما همش مابونيني من فضلكم لو سمحتم. وشكرا بزاف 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 اللي راهم يتبعوا فيا، نقول لهم بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ويستركم. ننتقلوا للوصفه ان شاء الله على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبسم الله. هنا في un récipient ندير 4 بيضات، اذا عندك 3 ديري 3 ماشي مشكل. المهم 4 بيضات، وندير نص كاس تاع السكر، هنا sucre glace. راني نعت لكم في المكونات. عندي فنجان صغير تاع الزيت، 2 كيسان تاع الفرينة، وكاس تاع حليب، ونص كاس تاع السكر. ماشي شرط ديري sucre glace، ديري سكر normal ماشي مشكل. انا درت sucre glace باش يساعدني يذوب vite fait، يذوب tout de suite sucre glace. Voilà، درت نص كاس تاع sucre glace وزوج sachets تاع la vanille مع 4 بيضات، ونخلطهم مليح مليح، نضربهم bien باش يذوب لي هذاك السكر. مهم يتنحاو هذوك الحبات الصغار parce que يكونوا فيه، لازم تضربيه مليح حتى يذوب لك مع البيض، ما ياخذش وقت كبير. هنايا ندير كاس نتاع الحليب، عفوا كاس حليب، حليب normal ماشي شرط دافي ولا عادي، كاس حليب. نخلطوه مليح مع المكونات، ونزيدو 2 كيسان تاع الفرينة. Voilà، 2 كيسان تاع الفرينة. المهم العجينة يكون القوام تاعها ثقيل، ماشي كيما les crêpes يجي خفيف. هادو les pancakes لازم العجينة تاعهم تجي طول ثقيلة خاثره. 2 كيسان تاع الفرينة، نزيد لهم 2 sachets تاع la levure chimique، الخميره تاع الكاطو. نديرو الخميره تاع الكاطو مع الفرينة كما راكم تشوفوا، ونزيدو نكملو نضربو بال fouet. تخلطي مليح المكونات تاعك، دخلي مليح الفرينة مع باقي المكونات. Voilà كما راكم تشوفوا، voilà تخلطي مليح. كي تشوفيه تخلط bien، الزيت مع الاخر، هذاك الفنيجل تاع الزيت، فنجان صغير برك ولا 3 مغارف، تقدري ديري 3 مغارف نتاع الزيت، نلوحوه مع الاخر كما راكم تشوفوا، هو الاخر في المكونات. ونزيدو نخلطو وندخلو الزيت هذيك مع الفرينة. Voilà نحركو مليح، وهاو ديك العجينة تاعنا، شوفوا كيفاش تجي خاثره، لازم تجي خاثره. هنا لحتها في الطاس spécial تاع les crêpes ولا تاع pancakes. المهم هذا يسهل عليا العملية وتجي الخدمة نظيفة وبسيطة. في مقلة، voilà مقلة تكون ثقيلة وما تلصقش تاع les crêpes، نبداو نقليو les pancakes تاعنا. وديري الحجم اللي بغيتي، كاين اللي يديرهم صغيرين قل من هكا، كاين اللي يديرهم كثر، مهم كيما بغيتي الحجم تاعهم. انا درتهم دوائر صغار متوسطين ملاح وباهيين و même temps. شوفوا كيفاش تجي. ديري شوية من العجينة هذيك، كي تبدا دير فقاعات، دوك تشوفوا كيفاش كي يبدا يخرج فقاعات، تقلبيها على الجهة الاخرى وتخليها ثاني تزيد تتحمر لك على الجهة الاخرى. راهم tout de suite يطيبوا، راهم ما ياخذوش بزاف طياب، tout de suite يبداو يحمروا، عندكم تحرقوهم. voilà كي يبداو تشوفوا كيفاش دارت الفقاعات، voilà نقلبوهم على الجهة الاخرى، شوفوا كيفاش تطلع، تبدا تطلع، يجيو خفاف، يجيو بنان بنان، يسخفوا يسخفوا. et voilà كي تحمر لك نحيها وتقدميها في صحن التقديم. هام ديكش هنايا من بعد ما طيبتهم كامل حطيتهم في الطبسي ونبدا نزوقهم. قلت لكم التزواق كيما بغيتو كيما حبيتو واش شهيتو ديروا لهم، ديروا غير شوكولا برك، شوكولا ذايبه يجيو يهبلوا. انا تاعي درت لهم شوية تاع العسل، شوية تاع الشوكولا كما راكم تشوفوا، وحطيت في النص هذاك framboise و caramel. اللي بغى يغمس مثلا هكا فيهم يغمس وياكل. ونذرر عليهم شوية تاع كاوكاو، شوية pistache. نتيا ديري واش حبيتي واش عندك، même كاين اللي يدير لهم les fruits، fraise ولا كيوي ولا banane، يجيو يهبلوا. voilà ندير لهم شوية كاوكاو شوية pistache، وبالصحه والراحة يجيو روعه، والله روعه، هايلين هايلين. ان شاء الله يا ربي يعجبوكم، يدخلوا قلوبكم، يدخلوا بيوتكم، تسيوهم وتدعوا لي بالخير. سلام حبيباتي.